استاذ اثير. شنو هذا؟ اكل الوالدة احسن من اكل المطاعم. هو ريحته تشهي الصراحة. هذا كله سواية الوالدة، كل شيء، حتى العنبه مال البيت، بس الصمون حار من الفرن جبناه. لا، مو هيك تاكل اللفه. هاي شلون؟ انا اقول لك شلون تلزم اللفة هيك. صراحة رهيب. هاي اللفة تلزمها هيك. هاي تاخفها هيك. ما عليه. شوف هيك، عرفنا. واو. يا عافيه. بس هذا الصمون ما في من عند بالكويت. هذا صمون brand عراقي. بصراحة عجيب.